ሰላም ፍትዋትን ክብራንን አመድ ለዓለም ትርከው ነሻናለይ ቤተሰብ ከመይ ተኾኑ ኩሉ ሰላም እግዚአብሔር ይመስገን በወገነይ ሰላምዬ ንስኻትኩም እውን በብዘለኹምዎ ሰላምኩም ብዝሕ ተረፍ ክብለለይ በዓልቲ ሙሉ ተስፋያ እንኳዕ ድማ ናብ ሻናለይ ብሰላም መጻኹም ክብራት ኣሕዋተይ ናይ ሎማዓንቲ ቪድዮ ዝኸውን ከዓ ከምዛ ትሪእዋ ዘለኹም ዋጋ ወርቂ ብናይ ውሽጢ ዓድና ብናይ ደገ ክንደይ እኒሆ ንዝብል ሓቢርና ክሬና እስካዕ ቪድዮ ፍጻመ ንኽትከታተሉ በአኽረት ይዕድም ንቻናለይ ሓደሽቲ ዝኾንኩም ሰብስክራይብ ነባራት ዝኾንኩም ከዓ ላይክ ሸር እናገበርኩም ንኸተበረታትዑኒ ብትሕትና ይላው ላይክ ሸር ንትገብሩለይ ካብ ልቢ እናመስገንኩ እያ ክብራት ኣሕዋተይ እምበኣርከስ ሎማዓንቲ ማርች 25 ወይ ከዓ መጋቢት 16 እዩ ዝኸውን ዘሎ ካብ 14 ካራት ጀሚርና እስካብ 24 ካራት ዘሎ ናይ ወርቂ ዋጋ ኢና ክንርኢ ሰናይ ጣንሒት حريت لبي قم سجل عمل سبع قيدات زلاس يكون لي كربا نقالس تخي بسحيلة لحد بلس نبر قدام تشامي لي يا نس ما في غيا يا نس حلف اسمالات نابتو الشاطئ شابو خصبه عقبتكم زفد تشا مباركس كبرات حواتي تمليسنا تراخيبنا علنا مالتيو بمجمرة انريو بعل 14 كارات يكون بعل 14 كارات بلو ما عن تعلت بناي إثيوبيا بهرا بانكي زوز واقع نحن جرام ورقي بناي وش تعد واقع مالتيو بعسرت 5600 نيو كشيات وعيل زلو እና ደቂ ዓበይቲ ወይ ማዕረይ መካፍቲ ዝሓለፈ ዋጋ ክንሪኦ ከለና ሎማዓንቲ ዋጋ ወርቂ ወሳኽ ኣርኢና እንሄው ማለት እዩ ቀፂልና ንሪኦ በዓል 15 ካራት ይኸውን በዓል 15 ካራት ብናይ ኢትዮጵያ ብሄራዊ ባንኪ ዝወፀ ዋጋ ንሓንቲ ግራም ወርቂ ብ15900 እዩ ክሽየጥ ውዒሉ ዘሎ ማለት እዩ ቀፂልና ንሪኦ በዓል 16 ካራት ይኸውን بعد 16 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوج واقع مالتيو نحنت جرام ورقي بعد 16,700 كشيات وعيللو زوها غازي زنقرأكم زلهو نيتا ورقي ترى جنزب بتشايا كال منم أي كاتت مالتيو انتي رأك كاتت اللي خير لكمني ناونس أبناي قلي انتحر آخرنا ناي فاتوي كعاني منجس زكبرو ناي جزخراي ناي صراحتنا كمون نتوركي نستفر على عين ديزاين جيرم سرحوه يخفلو خايم زي جن نامنو معينة زيت أي نامنو معينة ديزاين زيت أيرا ورقي مالتيو قتيلنا نريو بعد 10 شكارات يكون 10 شكارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز أواقع نحن تقران ورقي بعد 16,700 نيو كشيات عيل زلو قتيلنا نريو بعد 17 كارات يكون بعد 17 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز أواقع بعسرت 9,000 بتشايو كشيات عيل زلو لما عندي حد كارات ورقي وسخ أرينا نيو ندام بتعمي وسخني مالتيو لما أسأل نريو بتعمي تهرف زخانة قنجو ورقي 7% ناي ورق نزهنا زلو لسلاسة بتعمي صبو تنكارا زخانة ورقي بفلاي دوما نستفر على عين ديزاين ناي قلبت ديوني ناي كساد هابل ديو نستفر على عين ديزاين زخون بدليتكم عينة حبر مالتيو بعد 10 كاراتيو بعد 10 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز أواقع نيتا ورقي ترى جنزب بيتشا نحن جرام ب10,600 نيو كشيات وعيل زلو مالتيو قتيلنا نريو ك10 كارات قتيلو بعد 19 كارات يكون بعد 19 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز واقع ورقي نحن تقرأ مالتيو ب20 بتشايو كشيات وعيل زلو قتيلنا نريو ك10 كارات قتيلو بتعم تهرف زخانة مبزحتو سب زمرزو أفريقياوያን ብቻ
نحن أفريقياوين إثيوبياوين بتشازي كناسي ولا أوج عاد نحر آخركم مبزح بسبب كذا عسران حدن كاراتي ولا أوروبا ولا عرب حجرات مبزح بسبب مرزو عسران حدن كاراتيو عسران حدن كارات مالت كبابي ثمانين شو مانتن برسنت نيتورك نزهنا زحزايو زي مالت بتعمي أنكرايو إتي عسة هالت برسنت رما استفر على عين برت زينك حد نجر حاويسم سرح وورق أيو زي مالت بتعمي قونجة ورق أيو سلازي نايزي واقع بنا إثيوبيا بهراو بانكي نيتا ورق ترى جنزب بتشا مالتيو بعسران كل تنشح أيو كشيات وعيل زلا كاتيلنا نريو بعل عسران كل تنكراتيو بعل عسران كل تنكرات من مقاد نستفر عليه عينة جيز أيوهن كندمان إنفستمنت ويقع مؤمد أرشي فينو ببزحة أسوزة قلقلو بعل عسران كل تنكرات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز أواقع نايتا ورقي ترى جنزب بتشا بعسران 3 شحن 300 نيو كشهد أو عيل زلو بهراو بانكي لما أنت بتعموز هاجيرونيو قاتيلنا نريو بعل 23 كارات يكون 23 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز أواقات تمن نحن تقران ورقي ب24 شحن كل 100 نيو كشيد وعيل زلو مارس 15 ويكعا مقابيت 16 مالتيو قاتيلنا نريو أمج رشا مالتيو بعل حدا وكعيت ويكعا بعل 24 كارات يكون 24 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز أواقع نحن تقران ورقي مالتيو ب25 شحن 300 نيو كشيات وعزالو بايزوي أفتي دقاتي كارات رأيو نشتو وسيهون ينبر أب 24 كارات بزح وسخ أيرين ننزل مالتيونا نيلو معنتي زنبرة واقع ورقي كمزي مسنيرو بناي ورق زريا حساب ريتهم أكومنت صحف لي دزل لكم كومنت أكومنت صحف مالتيو كبرات حواتي سكع فيديو بتسامن استخداتلكمني قبل بينا مسكنكم يا لايك شير سبسكرايب مقرجما بفصم كيرسان أخذكم لايك مقاريت ودكم ليا نعيقن لايك تحت قرلي كل جزء حدش نقارات انتينيو نزبل كسر حلكم يا مالتيو نا كبرات حواتي بتعمي سفتوكم من زخبركم من سسنايو باي باي حريت لبي كما سقل عمل سبعة قدات زلاس يكون لي كربا نقال استوخي بسحيلة